الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. أساتذتي الكرام وحضرات الضيوف وإخواني في الدين، إني أريد أن أبين أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: مفهوم كلمة التوحيد. التوحيد لغة هو مصدر من وحد يوحد، أي جعل الشيء واحدا. وفي الاصطلاح هو إفراد الله تعالى بما يختص به في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. الكلمة لا إله إلا الله هي أصل الدين وأساس الملة، وهي التي فرق الله بها بين الكافر والمسلم، وهي التي دعت إليها الرسل جميعا وأنزلت من أجلها الكتب، وخلق الله من أجلها الثقلين، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فمعنى كلمة لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله. فهذه هي الكلمة التي دعا إليها أبونا آدم وسار عليها هو وذريته إلى عهد نوح، ثم وقع الشرك في قوم نوح، فأرسل الله إليهم نوحا يدعوهم إلى توحيد الله ويقول لهم: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا هود وصالح وشعيب وغيرهم من الرسل كلهم دعوا أممهم إلى هذه الكلمة، أي لا يعبدوا إلا الله. كما قال تعالى: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال أيضا: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال الله تعالى في موضع آخر: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وكذلك آخرهم وخاتمهم محمد بعثه الله إلى قومه بهذه الكلمة وقال لهم: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. أيها المستمعون الكرام، المشركون في مكة كانوا يقرون ويعترفون بأن الله هو الرزاق، هو الخالق، هو المحيي، هو المميت، ومع هذا الاعتراف لم يدخلوا في الإسلام ولم يؤمنوا بهذه الكلمة. كما قال الله تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. وقال أيضا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. وقال الله تعالى في موضع آخر: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. أيها المستمعون الكرام، هذا سبب النزاع بين النبي صلى الله عليه وسلم وقومه، وهو إخلاص العبادة لله وحده وترك عبادة الأصنام والأوثان والأشجار والأحجار وغير ذلك.
وقالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. فاستنكروا هذه الكلمة لأنها تبطل آلهتهم ومعبوداتهم من دون الله، كما قال تعالى إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون. وقالوا كما قال الله تعالى ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. أيها المستمعون الكرام، فكل من لم يحقق هذه الكلمة ويعرف معناها ويعمل بها فليس بمسلم، فالمسلم هو الذي يوحد الله ويخصه بالعبادة دون كل ما سواه، كما قال الله تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا أن نفهم معنى كلمة التوحيد ونعمل بها، آمين.